كالعادة الفيسبوك يواصل سياسة انتهاك سياسة الخصوصية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم عمر وفيديو جديد. كما العادة كما شفتوا في صورة الفيديو او في مقدمة الفيديو، الفيسبوك يواصل سياسة انتهاك الخصوصية. هذه اللي عودنا عليها بعد الخاصية اللي شفناها في فيديو سابق حول تطبيق التجسس او عملية التجسس على تطبيقات وماذا تفعل على الهاتف. اليوم يخرج لنا بتطبيق جديد الذي يعد نتيجة الحجر الصحي والتباعد الاجتماعي، وهو تطبيق أو ميزة غرفة الدردشة. هذه الخاصية يمكنك التواصل مع أصدقائك عن طريق غرفة الدردشة، لكن للأسف هنالك بعض خصوصا البنات يقعون ضحية هذه الغرف، وذلك بسبب أنك بمجرد الضغط على زر الانضمام فإن الكاميرا تفتح تلقائيا، وهذا يعد مخالفا لسياسات الخصوصية، وبالتالي هنالك خلل أو هنالك انتهاك لسياسة الخصوصية من قبل فيسبوك، وهو عودنا على ذلك. ولذلك ننصح هنالك شباب لا يريدون الظهور أمام الكاميرا، ولكن للأسف بمجرد الضغط على زر الانضمام فإن صورتك تظهر للجميع وعلنا. ولذلك ننصح إخوتي وأخواتي عدم الضغط على انضمام، أو الذهاب إلى الإعدادات ومن ثم إلى التطبيقات، إلغاء تفعيل الكاميرا من خلال الأذونات أو لبرميسيون لكل تطبيق. هنالك عدة أذونات، مثلا الميكروفون والكاميرا والعديد من واللوكاليزاسيون الجي بي اس، يمكنك إيقافها في تطبيق ما، مثلا على تطبيق فيسبوك وتطبيق مسنجر يمكنك إيقاف الكاميرا التي تشغل تلقائيا، وهذا قصد الحفاظ على الهوية وحفاظ على الخصوصية. سنوريكم في فيديو لاحق بإذن الله كيفية إخفاء أو إيقاف الكاميرا من العمل تلقائيا، لأنه بضغطك على زر الانضمام تخرج لك نافذة فيها سؤال حول ما إذا أردت استعمال الكاميرا أو لا. لكن من فعل استعمال الكاميرا فبمجرد الضغط على انضمام لغرفة الدردشة فإنه سيظهر وجهه للناس كافة. ولهذا اخوتي احذروا من الضغط على زر الانضمام. لحد الآن لا توجد طريقة لإلغاء خاصية غرف الدردشة، لهذا أعطيكم هذه الطريقة التي أكلمكم بها الآن، التي يمكنكم من إيقاف لبرميسيون أو الأذونات من خلال الإعدادات ومن ثم إلى التطبيقات، ومن ثم إلى التطبيقات المراد إيقاف خاصية من خصائصها والتي هي الكاميرا. خوتي الحذر ثم الحذر، لأن استعمالنا لهذه التطبيقات بشكل سلبي هو ما يؤثر على التطبيقات الأصلية. مثلا الفيسبوك نحن العرب نستغل فقط حوالي 50 أو 60% منه، ولهذا لاستعمالاتنا العشوائية والغير أخلاقية. لكن لو كنا نستعمل الفيسبوك بشكل طبيعي وعادي وباحترافية لمكننا الفيسبوك أو شركة فيسبوك باستعمالنا للفيسبوك بشكل صحيح 100% وبشكل كلي. نفس الشيء باليوتيوب. اليوتيوب لا نستعمله بالشكل كافي، وإنما نستعمل فقط 60 أو 70% من اليوتيوب، لكن اليوتيوب الحقيقي لا نستطيع استعماله، وذلك بسبب استعمالات بعض العرب السلبية. ومنها هذه الميزة، ميزة الغرف الدردشة، والتي يستغلها البعض للتشهير بصور البنات عبر الفيسبوك، وهذا ما سيؤدي ربما لحذف خاصية غرف الدردشة من الفيسبوكات العربية.
وهناك العديد من الخصائص التي حذفت من الفيسبوك لا يمكنك استغلالها إلا عندما نكون في أمريكا مثلا أو نكون في دولة أوروبية يمكن استعمالها. مثلا لا يمكنك جمع التبرعات في الدول العربية، ولكن يمكنك جمع التبرعات في دول أخرى. لا يمكنك الدفع عبر المسنجر أو الفيسبوك لشراء أشياء ما أو إرسال أموال لشخص آخر عبر الفيسبوك للعرب، لكن في أمريكا يمكن أن ترسل له أموال ويرسل لك أموال عبر الفيسبوك فقط. ولهذا بسبب استعمالاتنا السيئة الفيسبوك يمنعنا من استعمال بعض الخصائص، وهذه غرفة الدردشة إذا لم يغير من شكل الانضمام أو طريقة الانضمام يمكن أن يحذف التطبيق بشكل تام أو بشكل كامل، وذلك بسبب سوء الاستغلال، لأن التشهير بصور الناس هذا يعد مخالف للفيسبوك، وبالتالي يمكن حذف التطبيق. أنا لست مع حذف هذه الخاصية لأني أحتاجها للعمل بها في وقت اللايف، لكن للأسف سوء الاستغلال هو ما سيؤدي ربما إلى حذف التطبيق أو إضافة خصائص أخرى أو إعدادات أخرى للتحكم أكثر. إن شاء الله خوتي يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش اللي مازال مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل خاصية الجرس، هكا وقت ما نديرو فيديو جديد راه يوصلكم. خوتي المحتوى التعليمي راه يتعب بزاف باش يحط لكم فيديو تستفادوا منه، لكن المشاهدات والاشتراكات قليلة جدا، بالعكس المحتوى التافه. ولهذا ننصحكم خوتي شاهدوا المحتوى التعليمي المفيد ولا تشاهدوا المحتوى التافه المضلل واللا أخلاقي. وتعرفون ما أقصد باللا أخلاقي، أي فيديوهات الروتينية أو روتين اليومي أو كذا وكذا من الفيديوهات التي تلقى رواجا حتى في المحتوى الرائج أو في التندونس. نحن نتعب على المحتوى التعليمي لتقديم الأفضل بإذن الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. سلام.